العالم تصيح انفضحت نارو، راحت نارو. زين، عالم معارضة وعالم مؤيدة، عالم لوقيه وعالم تحكي ما اعرف شنو الموضوع. احنا اي شخص تطلع له هي السالفة نشوف سلبياته وايجابياته، اذا ايجابياته هواي ندافع عنه، اذا سلبياته هواي نسد الفيديو ونروح. خلينا نشوف نارو هسه، نفصل نارو تفصيل. هي بالتواصل الاجتماعي مهندسه نارو مثل زها حديد؟ لا. مديره مؤسسة مال رعاية اجتماعية؟ لا. مديره مؤسسة الفقراء والايتام؟ لا. باحثه اجتماعية؟ لا. مهندسه معمارية؟ لا. فيلسوفه؟ لا. كاتبه؟ لا. ممثلة؟ لا. شنو نارو؟ نارو تفتح بث مباشر 24 ساعة، هذا حكي وهذا ميع وهذا مليع وهذا ما شنو، هاي لعبان نفس وهاي زوعه وهاي فشاير وهاي غلطه. ليش هذا محتوى نارو؟ ويجيك لوقي ولا نارو انفضحت، نارو رافع راس، هاي ترفع راس العراق، ام داك ام شرفك اذا هاي ترفع راس العراق، اذا نارو ترفع راس العراق. المهندسين وين؟ الكتاب وين؟ الممثلين وين؟ الفنانين وين؟ النحاتين وين؟ عم والله فضحتونا، والله لعبتوا نفسنا. انا ما يغثني بس اللوقيه اللي تلوقولها، ما اعرف شو يريدون معدها، يعني البنين فضحه شو تريدون معدها بعد؟ شو تطشون راسها لو شو تريدون؟ يجيك واحد يقول لك عراقيا بكل مجتمع بيه الزين والمو زين. السوري اكو الزين والمو زين، لبنان اكو الزين والمو زين، فهاي ما تمثلني، انا ما تمثلنيش نماذج، انا يمثلني علي بن ابي طالب ويمثلني الحسين، اللي يمثلني النبي، هذا اللي يمثلني، ما تمثلني نارو ولا تلفع لاسي نارو، من نارو هي؟ 24 ساعة في شاير وغلط ويا وخواته. وشنو محتواها هي؟ لبست شيء ونزعت شيء، لبست شيء وراحت. شنو شبتوا يا لوقية؟